حلمك وحولت فكرة مشروعك ل online shop، بس هلأ ملاقي حالك مقضيها تستنى ما بين طلبيات توصيل ومصاري تنقبض. لما الموضوع يتعلق بالتوصيل مش سهل تعرف بمين توثق. كل اللي بدك إياه توصل طلبيتك لزبونك على الوقت وتستلم فلوسك بسرعة وبأمان. هون بيجي دور 2GO. 2GO Marketplace هي شركة فلسطينية بتوفر لك برنامج سهل بيشبكك مع أفضل وأسرع شركات توصيل بفلسطين، ليضمن لك إنه يتم تسليم طرودك بحالة ممتازة وبأقل من 24 ساعة، وبنفس الثانية تسلم حقها. يعني بالوقت اللي الطرد بيوصل زبونك فلوسك بتصير بجيبتك. من يوم وطالع ما في داعي تشغل بالك بإنه يصير تأخير أو إنه يضيع حقك. من خلال برنامجنا السهل رح تقدر تدير كل شي بيتعلق بالتوصيل والدفع في مكان واحد، وبإمكانك كمان تختار شركة التوصيل اللي بتناسبك وبتعجبك وتشوف الأسعار مباشرة. ورح يضل فريق خدمة العملاء عنا متبع معك 24 ساعة لحتى توصل طلبيتك وتاخد حقك. 2GO Marketplace، سرعة، راحة وضمان.